الاول يعني المشكله دي في قريه ادفا، ميز قروي ادفا. ميز قروي ادفا ده المساحه بتاعته 5 كيلو متر مربع، عدد الاهالي 10,000 نسمه، عندي عدد النجوع فيها 15 نجع، عندي عدد الشيخات فيها 30 مشيخه. هي قريه زراعيه شبه صحراويه، لان الناحيه الثانيه بتدل طبعا على الصحراء وفيها استصلاح اراضي. تمام. يمكن اكبر عدد مياس قرويه بالنسبه على مستوى المحافظه وعلى مستوى الجمهوريه كلها، من اكبر عدد المياس القرويه عددا يعتبر ادفا. نسبه التصويت فيها بتكون اعلى نسبه تصويت. بالنسبه للمشكله بتاعتنا احنا ربطناها صحه، ربطناها بالصرف الصحي، ربطناها بجمع القمام. لو بصينا ان احنا نلاقي هنا الصرف الصحي في مشروع حاليا دلوقتي مدشن بس حيز التشغيل بتاعه واقف على 1.5 مليون. تمام. صارف الصرف الصحي عندنا ده 60 مليون جنيه وهو واقف على 1.5 مليون. احنا بالتنسيق مع الاهالي ان شاء الله اللي هيكون خلال الايام اللي جايه والمجتمع المدني والمؤسسات، هنحاول اللي هو الاهالي هنا بيصرف حاليا دلوقتي الابار الغياره بس بتصرف عليهم 4000 جنيه. من السهل ان الاهالي قالوها فعلا، واحنا بنجمع توقعات قالوا ان احنا عندنا استعداد ان احنا ندفع 2000 جنيه تمام على البيت، لان احنا كده بنستهلك اكتر من الغياره. في نفس الوقت انا بحل مشكله الصحه. لو انا بصيت للصحه عندي هنا طبعا هتلاقي الخدمه الصحيه، احنا يمكن الخدمات المقدمه هنا العدد اللي انا اقول لكم عليه بعد كده اللي هو بالنسبه عندنا الحياه اللي هي الخدمات الصحيه، الخدمات ككل. عندي مكتب بريد 2 يخدم الميز القروي، عندي الوحده الصحيه واحده، عندي خدمات بتروليه بنزينه واحده، عندي مخابز 4، عندي بنزينه واحده، عندي صيدليه 5 صيدليات. تمام. لو انا بصيت من ناحيه الصحه انا عندي ملف الصحه ده مهم جدا، مرتبط بيه ان انا عندي طبعا هنا عندي 4 تجمعات للقمامه العشوائي اللي هي حطها اهالي البلد اللي هم بيرموا فيها من غير تنظيم. بالنسبه للمجلس القروي لا، انا مقترح عندي في مقترح اللي هو اخر حاجه فوق اللي هو في الجبل، عندي مقترح اللي انا يبقى كله يتجمع التجمعات العشوائيه. عندي التجمعات العشوائيه هنا وسط التجمعات السكنيه، عندي جنب المدارس، عندي هنا جنب الصرف الصحي. تمام. وعندي جنب محطه الميه، كل التجمعات عشوائيه. لو بصيت انا عندي الصرف الصحي حاليا في الوقت الحالي، لو عملت نسبه مثلا ان انا اشوف عدد الناس المصابه من الصرف الصحي، هلاقي اكبر نسبه اصابه عن طريق الصرف الصحي والقمامه العشوائيه. تمام. احنا الايام اللي جايه ان شاء الله باذن الله هنستهدف حاجتين: اكمال محطه الصرف الصحي عن طريق الجمعيات الاهليه ومؤسسات المجتمع المدني والاهالي هيساعدونا فيها. هنصف تنسيق كامل، اشراف كامل على جمع القمامه والتخلص منها بطريقه صحيحه. يمكن مقترحاتها من المقترحات اقامه مكان لجمع القمامه خارج النطاق السكني، اقامه تشغيل محطه الصرف الصحي عن طريق تجميع وتعاون الاهالي، الرقابه الفعاله من خلال الجمع